ادعمونا بلايك للفيديو واشتراك بالقناة. انا الاخ طيبي، كنوجهوا لي بعض الاسئلة حول عيد الكبير. عيد الاضحى. عيد الاضحى. وغالي. غالي. غالي. عيد الاضحى غالي. انا واحد سولته على الحولي، قال لي 160 الف ريال. هي. قلت ليه يلا عند النوطر. باش هذا باش نتكاتفوا فيه الويفي وفيها كل شيء. واش كتوكلوا السي محمد؟ واش كتوكلوا هاد الخروف اللي خروب وحرق السوس وكيخميو نص. السودان كياكل الكفتة ديال الحولي. والراي ديالك في الحواله ديال السبليون؟ الحواله ديال السبليون. الحواله ديال السبليون راه دوزوا الجامع ديال بالقادي باش انا الاخ طيبي، كنوجهوا لي بعض الاسئلة حول عيد الكبير. عيد الاضحى. عيد الاضحى. وغالي. غالي. غالي. عيد الاضحى غالي. انا واحد سولته على الحولي، قال لي 160 الف ريال. هي. قلت ليه يلا عند النوطر. باش هذا باش نتكاتفوا. هي. وهذاك الحولي فيه الويفي ولا ما فيهش الويفي؟ فيه الويفي وفيها كل شيء. ايوا درتي. وشنو هو الحل السي محمد؟ تكاتب معاك. تكاتب معنا. وفين جيتي للدار؟ في الطياره. في الطياره. لا، بشحال جيتي؟ 3000 ريال. 3000 ريال، علاش؟ تمشي قد ما ليبيا وما تجيش. واش كتوكلوا السي محمد؟ واش كتوكلوا هاد الخروف اللي خروب وحرق السوس وكيخميو نص. السودان كياكل الكفتة ديال الحولي. واش غنديروا باش غادي نفكوا هذا الحل اللي غنديروا؟ اشنو واش خص يكون؟ ولكن بلاتي بلاتي. حيت عدد ديال المواطنين ما بلاتي. لا، جيتي في transport ياك، ولكن قالوا لي شكون اللي خلص transport؟ حولي. الحولي. حولي. علاش خلص هو؟ خدام دبر على راسك. والراي ديالك في الحواله ديال السبليون؟ الحواله ديال السبليون. الحواله ديال السبليون راه دوزوا الجامع ديال بالقادي باش يسلموا. يشاهدوا ويتختنوا، راه كفار. عارف يذبحوا. واش كان قبيح تما في السبليون؟ تيكون عندهم الحولي قبيح هذا. لا. ولكن ملي جا المغرب ضراف. لا، دابا سلم، دابا سلم، حيت سلم. لقى بنادم كثر منه فين بان الحولي. كنشكروك اودي السي محمد، شكرا، بارك الله فيك. كنشكرك على هذه المداخله. السي محمد راه هو باش تعرفوا راه انسان فكاهي ديال المنطقة ديالنا. وغني عن التعريف. وغني عن التعريف، وكنتمناو باش المسؤولين ديال الاخراج وهذه باش يعاودوا يعيطوا عليه، راه عنده ما يدير وعنده ما يقول. وشكرا سيدي محمد بوعزيزي. ادعمونا بلايك للفيديو واشتراك بالقناة.